الصغير مواليد 2002. اخذوه، قالوا له انت مبايع داعش، لا بالموبايل مالته مبايعه، وشنو هي حزوره؟ يا سنة؟ شهر الواحد 25 اخذوه. زين، بقى سنة و4 اشهر قاعد بالمطار، وبعدين قبل 10 ايام حكموه اعدام. ليش؟ ايش سوى؟ القاتلين مهدودين، الحرامية مهدودين. كان قبل يعيني بالايجار جاري 600، ما عندنا شبر. على اي مادة الحمد لله. الحكم؟ تواصل اجتماعي عنده. على اربع ارهاب صح؟ اربع ارهاب. ارهاب، اي. لزموه هسه حكموا اياه اعدام. حجية، من رحت الله تشتري يرضاها. عليه، ايش قال لك الضابط؟ من اروح للضابط قلت له ابني ابو بكر سعد، يقول لي ابنك اسمه تهمه. اسمه تهمه. يعني شو خلي طيب. انا سميته يا يعني انطيني الكاميرا عموري. يعني شاب مواليد 2002 يحكم بالاعدام لان اسمه عمود اسمه. أبو بكر. دعوه. لان اسمه ابو بكر يحكم هاي بالاعدام. وايد يصير هاي الشيء. لان ما معقولة بال 2025 اكو بعد داعش، حتى لو اكو بعد داعش ما معقولة موجودين ببغداد او بالاعظميه.